السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا. اليوم راني في centre commercial، واليوم جيت باش نوريكم les soldes اللي راهم في هاد ال magasin. قعدوا معايا البنات. شوفوا هاد الصندال عجبتني، سواري فين هاد الصندالة ال rouge avec cette sac. البنات راكم تشوفوا في هاد ال centre commercial هذا على برا. شوفوا البنات، البنات تشوفوا هاد ال parc، هما الناس كاع مجمعين فيه. شوفوا هاد l'église. البنات شوفوا هاد البنيان تاع باري. شوفوا البنات، البنات هادو الحوايج تاع la plage. شوفوا هاد ال claquettes باريو، même ال éventail كاين ام يروق، هيا même المشطة. عجبوني بزاف هاد الحوايج تاع البحر، انا باغي نديهم. البنات راكم تشوفوا في هاد الديكور اللي في هاد ال bâtiment شحال شباب، عجبني بزاف يغوي. هما كاين زوج. البنات والله عجبني بزاف. جيت له انسه انا demandé ت كسكس، voilà انسه مازال ما demandé تش، مش عارفه شنو تاكل. وبهاد الطابله نخليكم البنات ونقولكم دمتم في رعاية الله، والى ال vlog الجاي ان شاء الله. مع السلامة البنات، bisous عليكم، بالصحة عليا الفطور، سلامه البنات.